يا نهار ابيض. هارتي اسمه حلو. قرقشوا عصاية بيحطوا فيها الحاجات انا عارفاها بس مش 3 أجيال بيجربوا نفس الأكل والصدمة في الرياكشن. ايوه إيه بقى؟ كلبس. كلبس بجنيه. احكي لنا عليه. كلبس بجنيه. في حاجة بجنيه دلوقتي؟ ده زي الشيتوس صح؟ كلبس يا لهوي، انا حاسه ان انا في اتوبيس المدرسه. فقد معناه الكلبزاوي على فكره دلوقتي. شفت ان كلبس بجنيه دلوقتي مرض. ايه كلبس بجنيه؟ العب بليه يعني ايه؟ لا ما اعرفوش بس شكله طعمه حلو. يعني انا شفته والله ديجافو مره واحده، حاسه ان انا جوه الباص بتاع المدرسه ورايحه المدرسه دلوقتي او راجعه بقى، فبقى يعني بسناك. بس هو كلبس بجنيه ده بتاع كده من البتاع اللي احنا كنا بناكله زي البوزو، وكان في قبله كاراتيه. 1900 وكام يعني ولا 2000؟ 1800 وحاجة. لا ليه كده؟ الله حلو قوي. ده الديفينيشن بتاع السناك على ايامي يعني. طب من الاطفال المدللين فباخد بقى 2000 وحاجة. لا انا عارفة ده 2000 وحاجة بس كام بقى ما اعرفش. ده البتاع اللي هو مصران اعور بس بنجيبه برضه. دي عصاية بيحطوا فيها الحاجات وبيبيعوا فيها انا عارفاها بس مش قبل ما يبقى يعني كوتن كاندي كان غزل البنات عادي جدا. غزل البنات عارفاه بس ده طعمه وحش قوي، ده بيبقى قلنا مش حلو. حلو طبعا، دي احلى حاجه. انا لغايه دلوقتي اول ما اشوف اي حد بيبيعه لازم اخد منه، لازم اخد من ده. البياع اللي مركبه مش ما بحبش اروح اجيب كاتن كاندي اللي في البوكس اللي هو الابجريدد ده، انه بحس انه مش نفس الطعم ويردلي يعني سبحان الله. كان الراجل بيبقى ماسك حته دين زماره بيعمل بيها شويه الحان. زمارة بيصفروا. ايوه افتكرت. صفارة ولا صفارة ولا شكلها زمارة مش صفارة. لا انا ما اعرفش هو بيطلع الالحان دي ازاي. شفته بس حاجة بتعمل صوت عشان يماركت لنفسه. وكان الكيس بتعريفه بقرش ساغ حاجه كده، وكان حلاوه يعني والوان. بحب الابيض ما بحبش البينك. لما كان بيعملوا كنت تلاقي كلنا كاطفال في الشارع كله لازم تلاقينا نسلم على بعض في البلكونات ولازم ننده عليه علشان يقف لحسن يمشي وما نلحقش. مش فاهم حاجة بس ده غزل بنات. ايه دي بقى؟ عدت عليكي؟ سيما سيكا. ده ايه ده؟ عارف دي؟ لا دي دولي بوب صح؟ بس شكلها غريب، شكل سلندريكال يعني شكلها عامل كده مش مدورة. دي اللي بتصفر صح؟ دي شكلها كده مصاصه اللي بيبقى فيها صفاره دي، بس عرفتها عدت عليا طبعا. ده احنا كنا بنصدع فيها على مدرسين بقى، كنا بنرد على بعض، احنا كنا اشقياء قوي. ستايل كان كده ساعتها مثلا. عدت عليا بس الحاجات اللي كانت بتعمل اصوات ابويا كان بيلسوعنا عليه، فما بنشتريهاش كتير عشان هو بيحب يبقى هادي في البيت. فاكرة كانت بكام دي؟ ما بنسالش الاسئله دي. انا ليه كبرت كده؟ مش كنتي مش فاكرة بتجيبيها من حاجة. مصروفي؟ كنت بجيبها من مصروفي. ما عدى علينا حاجات نسينا. كلبس بجنيه، فبالمعادله ممكن زي تكون بنص ولا بجنيه حاجه كده يعني، وتشز مبلغ برضه. ايه ده؟ دي بتشاري. ده عايزه اجربها، دي شكلها حلوه. لا انت بتجيب حاجات صعبه قوي. ايه ده اصلا؟ شكلها حاجه انقرضت. مش بحبه لحد دلوقتي برضه. لا أنا قولي بقى. والله العظيم في حاجات بقعد ادور عليها اكلها دي، بروح للعطار عشان اجيبها. ايه ده؟ حاجه يعني هي حاجه انقرضت، هي حاجه محروقه. يعني احد اسباب ده احد اسباب مشاكلي الجزاميه. ده اسمه دوم. ايه ده؟ دي فاكهه مثلا، فاكهه استوائيه. ايوه دي فاكهه استوائيه. عشان بحب طعمه. بس يعني كنا بنتعب قوي عشان ما انا بقى كنت صغيره فكانت سناني تمام، دلوقتي بقى بجيبه مكسر. لا ده اكيد مش انا عمري ما شفت البتاع ده. ده اكيد حاجه ما كانتش يعني باظت، حاجه كانت موجوده وباظت وشالوها. وده كان نبات يعني ده كان كائن حي بيتباع على باب المدرسه. دي شكلها حاجه بتتكسر. It looks very hard من بره. ناكل اللي جواها مثلا ولا جواها عصير؟ لا ممكن تبقى جواها عصير زي كوكونات. نخرج نشتري الدومه، نقرقشها، نقرضها، فهي بتفضل في الاخر البذره بتاعتها بنلعب بيها كوره، فكانت بتاكل الجزم. ايه دي؟ مش باينابل خالص ولا ايه دي؟ ايه دي؟ مش عارفه بيهم اسامي غريبه. ده مش قمر الدين. كان في حاجه اسمها لعب الكوره وفي حاجه اسمها لعب الدوم. وهي كده كانت ممكن تكسر سناننا، بس طعمها فيها لذوعه كده، انا بحبه. هو طعم مستاهل. ليه؟ لا ودلوقتي بقينا بنجيب في رمضان عصير دوم،
على الفطار. بتاع ده كان سيء جدا. انت عارف احساس انه خد الدوم على وش رجله دوم؟ ايه الدوم ده؟ انت بتجيب حاجات صعبه. ايه الدوم ده؟ معرفوش. دوم دي فاكهه اسمها الدوم؟ انت بتاخدني على قد عليه؟ أنا بحاول اعرف معاك كده، ما اعرفش. انت مش عارف ده ايه ولا انا؟ عارفه ده؟ ده طبعا ايه حكايته معاكي؟ ده كان يعني فاهم المكافأة بقى. ستايل بقى خلاص. انت كده بقى، انت بص انت عديت. عدى عليك ده؟ عدى عليا، بس ده عدى عليا على كفر بقى. ده الشياكه بقى يعني، ده بقى مش شياكه يعني بعد ما انا كبرت بقى. انا عارفه البتاع ده طعمه حلو جدا، ده ايس كريم بوبس. مش اي حد يجيب البابس ده كان جميل قوي يعني ده انا بس عدى عليا عشان بشتريه لاولادي، اشتريته لاولادي اول ما كانوا اطفال يعني. بيبقى بره شوكليت وجوه زي ايس كريم فانيليا كده، دي طعمها خطير. انا ما اعرفش ليه شالوها، طعمها حلو جدا اصلا، يا ريت يرجعوها. بحبها وانا صغيره. انا ده ما استحاله الاقيه دلوقتي. ده لو يعني لو ينفع برضه هديه من البرنامج، حاجه لطيفه جدا. تدوروا لي على الحاجات دي بليز. ده شبه حلاوه المولد البتاع ده. أيوة. ده ايه ده؟ ده حاجه من حلاوه المولد. ايوه زمان وشالوها برضه وانقرضت. يا نهار ابيض، ده المنت في العصور الوسطى بتاعتنا. ده كان احلى حاجه في الدنيا. النعناع هي بتاع النعناع يا منعنع. ما اعرفش ده ايه. ده صعب قوي. رولو ايه ده؟ بس ده مش شبه الرولو بتاع الشعر. انا عارفه. بس ده عشان لازاله روائح الفم من حاجه انت عملتها، ولو ابوك قفشها هتبقى شكلك وحش يعني. انا مش بحرض، انا بس بقول شكلها حاجه عليها سكر صح؟ حاجه عليها مثلا سكر، مسكره، ديزرت. بس هنا شكلهم صغير كده مثلا. مش دونت. لا دونتس كبيره. طب ايه ده؟ دي ممكن تبقى ميني دونتس. مين يا دونت؟ ومش بقى بروس ناشف، وكنت بحب اكسره. بالظبط. غالبا كلنا واحنا صغيرين ما عندناش الطاقه بتاعت ان احنا نقعد نستنى فارقشه. احنا كنا كله. فاكر كان بيتباع ازاي في المواصلات العامه؟ ده كان بيتحدف عليك في الاتوبيس. ده كان بيطلع واحد عايز يبقى وبيقول لسته كبيره، عايز 5 10 6 3 13 لو خدت مني 15 هاخد منك 40 دقيقه. كان مبهر هذا الرجل بصراحه. ما يمشيش معاكي ان دي راس منت مثلا نعناع؟ صح. ايه الحوار ده؟ ازاي ما فكرتش فيها؟ حتى العلبه لونها اخضر. ايوه شفتيها؟ ايوه لا عدت عليا والله، شفتها قبل كده. بس دي ما بقاش حد يعني شفتها، بس يعني لا ما بقاش حد يشتريها قوي يعني. بس لا، ايه الهبل ده؟ ايوه دي طعمها حلو على فكره. ده ليترلي هارتي انا. ده لبان هارتي لبان. عارفاه. مامتي وخالتي وطنطي حريفه لبان، قلت لهم على هارتي قالوا لي يا سلام. ده احلى لبان في الكون، فاكراه قوي. ده كان درسين، الدرس الاولاني درس في اللبان، والدرس الثاني درس طارق نور في الاعلان، انه ده كان كامبين هايل جدا. وجت في فتره كده كان انجاز يعني، كان عاملين قرفه، كنت بقى بقعد ادور عليه لانك مش بلاقيه في كل حته، بس اختفى بقى. لا ما عداش عليا، بس يعني شكله لبان هارتي. اسمه حلو. الشمعدان ده بسكوت، ده مشهور قوي، ده لسه موجود لحد دلوقتي، بس مش عارفه ليه مش بيغيروا في الكفر بتاعه. فاكراه وتلنا. وده بجيب نوع البسكوت نفسه، الشمعدان، عن اي حاجه تانية. سوري طبعا لكل البراندز الجديده، ليه طعم غالبا ليه علاقه بالذاكره، مالوش علاقه ان هو احلى ولا لا. ايوه لا كل حاجه احلى منه، هو تحت خالص. هو اولا الفانيليا دي بشعه، بس الشوكليت طعمها يجي منها. طاهر القويلي حبيب قلبي. الشمعدان ده برضو خد مننا رقات، فما كناش نعرف الويفر، فعرفنا الويفر على ايد الشمعدان. اصبح حاجه كده زي ما تقول ايه، عايز اكل شمعدان. ده تعريف اي منتج مشابه ليه اسمه شمعدان برضو. ده كان حاجه قويه جدا في الفتره دي يعني. فاكره كانوا بيعملوا مسابقات وحاجات كده، جمع وكده. انا عمري ما عملتها، بس كنت اسمع انه جمع 10 ويكسب، تاخد بسكت. صح. لا بس هم لا محتاجين يغيروا المسار. شكرا يا ناسي، شرفتينا فلاش باك. لا ما تقولش. من هنا اناشد، كان في كاندي هي عامله زي الجيلي كولا ريد كده، بنقعد نقطعها كده. كان اسمها شعريه، ما تتريقوش والله هي اسمها كده. ارجعي لي ارجوكي، لان والله بجد بدور عليكي.
شكرا يا نانسي. ثانك يو، شكرا. انا شكرا يا نانسي، شرفتينا في فلاش باك، اضفت لنا في موضوع الدوم ده وموضوع الشمعدان بجد وصلوا صوتي. وده كمان البوبس وده يرجع بليز بجد، ده طعمه تحفه. نرجعه. فانيليا كرانشز ده جامد قوي، هاتوه، كنت بحبها قوي وانا صغيره. شكرا يا ماهي. شكرا يا ابراهيم، شرفتنا في فلاش باك، حلقه كانت جميله. فكرتني بحلقه يعني حاجات حلوه بصراحه، بس كان فراغ يعني، ما كانش في حاجه تانية غير الثلاث اربع حاجات دول وخلصت على كده يعني. ما كانش في اون ذا ران وقتها يا جماعه، مش واخدين بالكم. شكرا يا ابراهيم. سلام.